على اليسرى، فسال هذول اللي على اليمنى، قال لهم منو عطس؟ قالوا له مو احنا. راح سال اللي على اليسرى، قال لهم منو عطس؟ ظلوا ساكتين. فقرر يقسم ال 25 على اليسرى قسمين، خلى 13 على اليمنى و12 على اليسرى. راح على ال 13 الموجودين على اليمنى، قال لهم منو عطس؟ قالوا له مو احنا. راح على اليسرى اللي هم 12، قال لهم منو عطس؟ ظلوا ساكتين. فقرر يقسم هذول ال 12 بالنص، خلى 6 على اليمنى و6 على اليسرى. سأل اللي على اليمنى، قال لهم منو عطس؟ قالوا له مو احنا. راح سأل اللي على اليسرى، قال لهم منو عطس؟ ظلوا ساكتين. فقرر يقسم هذول اللي على اليسرى بالنص، خلى 3 على اليمنى و3 على اليسرى. فراح سأل اللي على اليمنى، قال لهم منو عطس؟ قالوا له مو احنا. راح سأل اللي على اليسرى، قال لهم منو عطس؟ ظلوا ساكتين. فقرر يقسم اليسرى اللي هم 3 بالنص، خلى 2 على اليمنى وواحد على اليسرى. سأل اللي على اليمنى، قال لهم منو عطس؟ قالوا له مو احنا. راح سأل اللي على اليسرى الواحد، قال له انت عطست؟ كان يقول له اي اني. قال له يرحمكم الله.